السلامة. شنو هاي؟ شو ماكو احد؟ لا احس ولا نفس. صدق كذب، وين راحت هاي العالم؟ هاي شنو هنا؟ تلفزيون مقلوب. هاي شنو؟ ما شنو هاي؟ بس العالم وين راحت؟ هي وحده من الشغلتين، لو كورونا ردت وانطوا حظر تجوال وانا ما ادري، لو جماعة جاي يتريقون. يلا بالعافيه، خلوا وقف اول واحد بالسرخ. اي همزين همزين، انا اول واحد، ماكو احد. انتظر الموظف هسه ياهل يجي، اقول له وراي بالسره، بلا زحمة عليك بالسره اوقف. اي بس انا هواي رايح الفروع مصرف الطيف، يعني اكو موظفين مراجعين، بس يلا الجماعة الظاهر ريوقهم ثقيل. يلا ننتظر، ايش عندنا؟ السلام عليكم. عليكم السلام. بلا زحمة اخويا بالسره الله يخليك، اهم شيء تحترم النظام وتحترم القانون، رحم الله والديك. ما اريد هاي والسلام عليكم وجئت منا اهل كلاوات، الله يخليك بالسره لازم تحترم شو اسمه هذا ماشي النظام. أخوي، ماشي ماشي، كمل شغلك، بس ترى انا جيت حتى اساعدك. خيولن خيولن، جيت حتى اساعدك تاخذ مكاني؟ مو خوي، انا سر الصمون ما افرط بيه، افرط بسر المصرف بالسره. كلش براحتك، كمل شغلك، بس انا هنا جيت حتى اوجهك. خلي يولن خلي يولن، اي بحجة تتوجهني تتوجه قبلي مو؟ لا اخوي، انا سر البنزين ما افرط بيه، افرط بسر المصرف. كلش براحتك، كمل شغلك. إي شو صفنت؟ كمل شغلك. اي ثاني يبرد بالثلاجه، غير يجي الموظف. وانت شلك بالموظف؟ انت ما قريت القطعة من دخلت؟ مصرف الطيف الاسلامي للخدمات الالكترونية. يعني شلون والله خدمات الكترونية؟ ادز طلب صداقه الموظف يلا يجي؟ لا، يعني كل شغلك يصير مباشر ويا الجهاز. انا اخوك ويا الجهاز؟ يعني كل تعاملك يصير الكترونيا ويا الجهاز وتكمل شغلك اللي تريده. يعني كل اللي اريده ينفذه جهاز؟ بالضبط. صدق؟ بلا زحمة، نص كباب مع طماطه شوي ستاو زايد. يا كباب، انت شبيك؟ انا اقصد الامور اللي تخص المصرف، يعني مثلا تريد تفتح حساب جديد، تريد تسحب فلوسك من حسابك، تريد تحول فلوسك من حسابك لحساب ثاني، تريد تعبي بطاقة التوطين، وكل هاي الامور صارت الكترونيا. صدق عود، وانا صار لي ساعة ثاني الموظف واقف هنا، كانت غير تحكي. لا، الجهاز مو يسولف وياك، الجهاز يكمل شغلك. بس ولو حقك انت ما تعرف، لان هي هاي خدمة جديدة بالعراق وحصريا بمصرف الطيف الاسلامي. فهسه انت ما قلت لي، انت اليوم جاي هنا على مود شنو؟ جاي استلم الراتب. سهله. هسه قدامك راح اشوف شلون تسحب الراتب. ايه، رحم الله والديك. والديك. اقول اخوي، اكو هنا عندهم هم هاي الخدمة شو اسمه NFC، تعرفها شنو هاي؟ صحيح، بالضبط. طبعا هي هاي خدمة مستحدثة بالعراق وحصريا بمصرف الطيف الاسلامي، تقدر تفتح حساب عن طريق بطاقتك الموحدة. البطاقة الموحدة، البطاقة. اي تفضل، هاي بطاقتي. تفضلوا يا هذا الجهاز. شفت؟ تمت العملية وبدون ما تحتاج لأي موظف. اي صحيح. قل لي محتاج شيء بعد؟ اشكرك اشكرك، يعني بصراحة هنا شغلتين، ما شاء الله عليك وعيب عليك. ليش ما شاء الله علي وليش عيب علي؟ يعني ما شاء الله تعرف هاي الامور كلها وسهلت علي المهمة يعني، وعيب عليك لان ضربت السرة وخذيت مكاني. اطمئن، انا هنا موظف بخدمة الزبون، واهم شيء عندنا المواطن من يجي المصرف يلاقي الخدمة الالكترونية. هسه قل لي بعد محتاج شيء؟ اي بلا زحمة، بس اعطيني ايميلك تليفونك يعني. ليش؟ اقول لك رحم الله والديك الكترونيا. الطيف، أمانك للغد.